الله الرحمن الرحيم. اليوم الثلاثاء 22 أكتوبر 2024. في هذا اليوم وفي ظل الحصار المستمر المطبق على شمال قطاع غزة وعلى جباليا، وفي ظل التهجير القسري والنزوح القسري على يد الاحتلال الإسرائيلي، نقوم بتوفير شاحنة المياه هذه بتبرع كريم من مسلمي باكستان السالك فاونديشن انترناشونال. كل التحية والتقدير لهم على عطائهم وعلى سخائهم، كما نتمنى مزيد من هذا الدعم ومزيد من هذا العطاء حتى نتمكن من التخفيف عن النازحين هنا في جباليا المحاصرة.